ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنشرح درس ال translation in the cartesian plane. احنا عندنا هنا لو في point، البوينت دي A، ال x وال y coordinates بتاعتها equal 1 و 3. عايزين نعمل لها translation 4 units في ال x directions و translation 2 units في ال y direction. بنعمل ايه؟ الترانسليشن عبارة ان احنا بناخد الترانسليشن رول اللي هي الاكس والواي كوردينيت بتاع الترانسليشن ونعملهم بلس على الكوردينيتس الاكس والواي كوردينيتس بتاعت الاوريجينال بوينت، بيطلع لنا الايمج اللي هي الاي داش الكوردينيتس بتاعتها الاكس والواي بتاعتها. يعني انا عندي هنا مثلا if a 1 and 3، طبعا ال 1 هي الاكس وال 3 هي الواي coordinate is a point in the orthogonal coordinates plane, and to find its image a dash by translation with magnitude 4 length units in the direction of ox, followed by a translation with magnitude 2 length units in the direction of oy. هنعمل ايه ساعتها؟ من الجراف هيبقى a dash هناخد ال 1 اللي هي الاكس كوردينيت بتاعت ال A بتاعت الاوريجينال بوينت ونعمل عليها بلس للترانسليشن. تمام. الفور هتبقى 5 والتري هنعملها بلس 2 اللي هي الواي ترانسليشن هتبقى 5. يبقى if we have the image of the point A xy, the point A dash هتبقى x plus A y plus b, where A is the translation in the x coordinate و b is the translation in the y direction. تمام. طيب انا لو عندي عايز يعمل يجيب الايمج بتاعت اي figure او اي polygon عن طريق الترانسليشن، زي ما قلنا قبل كده في الريفليكشن، انا مش هعمل ريفليكشن او ترانسليشن للشيب كله، لا انا هاخد البوينتس بتاعته الفيرتسيز بتاعته اجيب الايمجز بتاعتها وبعدين اوصل ما بينهم هيديني الايمج بتاعت الفيجر الاوريجين. تمام. نيجي نشوف مثال هنا example. بيقول لي هنا draw on a square lattice triangle ABC where A 4 and 4, B 0 and 2, C 6 and negative 2. Then find its image by translation x y where x negative 4 و y plus 1. تمام. طيب هاجي هنا الأول أرسم البوينت A بوينت B وبوينت C. تمام. 4 and 4 0 and 2 6 and negative 2 وبعدين أعمل joining blind segments between البوينتس هيديني التريانجل ABC. بعد كده أجي أعمل table زي ده. عندي هنا البوينت x و y و its image by the translation x negative 4 y plus 1. عندي هنا ال A 4 and 4 هتبقى 4 negative 4 هتبقى 0 و 4 plus 1 هتبقى 5 وهتبقى هي دي ال A dash. بعد كده B 0 and 2 0 minus 4 هتبقى negative 4 و 2 plus 1 هتبقى 3 اللي هي ال B dash. بعد كده ال C 6 and negative 2 6 minus 4 equal 2 negative 2 plus 1 equal negative 1 اللي هي هتبقى ال C dash. اعمل joining blind segments ما بينهم هيديني الشيب اللي هو التريانجل A dash B dash C dash اللي هو الايمج بتاعة التريانجل ABC with a translation x minus 4 and y plus 1. تمام. So therefore triangle A dash B dash C dash is the image of triangle ABC by translation XY ونعمل arrow كده x negative 4 y plus 1. طيب عندي نوع تاني من ال questions او ال problems ان هو بيديني direction معين وبيقول لي انا عايز الايمج بتاعت البوينتس دي في الدايركشن بتاع اللاين سيجمنت ده ومش بيديني translation rule بتاعتي عامله ازاي. زي هنا find the image of each of the two points A 4 and negative 1 and B 0 and negative 3 by translation with magnitude mn. mn يعني بطول mn in the direction of mn where m 4 and 2 and n 1 and 4. في example زي ده هعمل ايه؟ الاول هجيب ال value بتاعت الترانسليشن بان انا عندي في اتجاه ال direction of mn يبقى عندي كأن ال n
وصلنا من الام للان، يبقى هاجي اعمل subtract للكوردينيتس بتاعت الام ماينس الكوردينيتس بتاعت الام، هيديني الترانسليشن بتاعتي قد ايه. بعد كده هعملها على الاوريجينال images. تمام، عندي هنا horizontal displacement from 4 to 1 اللي هي من ال 4 لل 1، لان انا عندي الدايركشن ده. خلاص، انا كده بتحرك to the left side، يبقى انا بتحرك في اتجاه النيجاتيف axis، يبقى انا عندي هنا الترانسليشن بالنيجاتيف 3 units to the left هتبقى نيجاتيف 3. بعد كده ال vertical displacement from 2 اللي هي ال y بتاعت ال m to 4 اللي هي ال y اللي بتاعت ال n هيبقى 2 units upwards بالبوزيتيف. انا عندي هنا لو انا عملت movement او translation للرايت سايد يبقى بالبوزيتيف، للليفت سايد يبقى بالنيجاتيف. ده في الاكس، في اتجاه الدايركشن اكس او الهوريزونتال ديسبيسمنت. اما اجي ابص للفيرتيكال ديسبيسمنت، لو عملت upwards هتبقى بالبوزيتيف، لو عملت downwards هتبقى بالنيجاتيف. تمام، يبقى عندي كده x and y، عامل الارو x negative 3 and y plus 2. يبقى انا كده ممكن، انا كده جبت الترانسليشن رول بتاعتي، ساعتها اعرف اجيب الايمجز بتاعت البوينتس بتاعتي بكل سهوله. ال A 4 and negative 1 بعمل arrow A dash وافتح البراكت 4 negative 3 و 2 و negative 1 plus 2 اللي هي ال A dash اللي هي 1 and 1 اللي هي الريزلت بتاع السبتراكشن ده او الترانسليشن رول بتاعتي. بعد كده ال B 0 and negative 3 اعمل arrow B dash 0 negative 3 equal negative 3 و negative 3 plus 2 اللي هي negative 1. طيب، في نوع تاني من الاكزامبلز ان هو بيديني الايمج بتاعت البوينت ويديني ويديني الاوريجينال بتاعتها وعايز يجيب الترانسليشن رول. زي هنا if the image of the point A negative 3 and 2 by translation in the Cartesian coordinates plane is A dash 2 and negative 2 find the translation rule. بعد كده اعطاني بوينت تانية B وعايزني اجيب الترانسليشن او الايمج بتاعتها بالترانسليشن اللي انا لسه جايباها من ال first required. By noticing the following graph we find the translation which makes A dash 2 and negative 2 the image of A negative 3 and 2 is equivalent to. عندي ال horizontal displacement، باجي ارسم هنا ال A وال A dash ويبقى دي ال direction from A to A dash. اتحركت هنا horizontal displacement 5 units to the right side يبقى بالبوزيتيف، وبعدين اتحركت 4 units downwards تبقى بالنيجاتيف. يبقى عندي ال x and y translation rule هتبقى x and y horizontal displacement of 5 units to the right side هيبقى 5 و vertical displacement of 4 units downwards هتبقى negative 4. يبقى ال rule of translation is x and y واعمل الارو x plus 5 y negative 4. يبقى انا كده جبت translation rule بتاعتي. بعد كده اجيب ال b dash بكل سهولة b 1 and negative 3 واعمل arrow b dash تبقى 1 plus 5 اللي هي 6 و negative 3 negative 4 اللي هي negative 7 واعمل لها locate على الكارتيزيان بلين. تمام. طيب example تاني بيديني الايمج ويديني translation rule وعايز الاوريجينال coordinates بتاعت البوينت. أعطيني ال A dash 7 and negative 2 is the image of A by translation whose rule x y الارو بتاعي x negative 3 and y plus 1. find A. عندي let A be x and y يبقى A x and y زي ما احنا بنكتبها x and y وعمل arrow A dash x negative 3 and y plus 1. وsince ال A dash equals 7 and negative 2 يبقى x negative 3 y plus 1 equals 7 and negative 2 يبقى x negative 3 equals 7 يبقى x equal 10 y plus 1 equal negative 2 يبقى y equal negative 3. equations عادية خالص. يبقى ال A عندي ال coordinates بتاعتها 10 و negative 3. وده هو كل درس الترانسليشن، يا إما بيديني image بيديني original point ومعاها الترانسليشن رول وعايزني اجيب الايمج بتاعتها،
يا اما بيديني دايركشن معين وانا بجيب الترانسليشن او الديسبيسمنتس في الواي دايركشن او الاكس دايركشن اللي هي الهوريزونتال ديسبيسمنت والفيرتيكال ديسبيسمنت، وبعد كده بجيب الايمج بتاعت البوينت. يا اما بيبقى بيديني الاوريجينال بوينت والايمج بوينت وعايز الترانسليشن رول، يا اما بيديني الايمج بوينت والترانسليشن رول وعايز الاوريجينال بوينت. مش هيخرج حاجه عن الاربع حاجات دول.